السلام عليكم، أهلا بكم في حلقة جديدة وشرح جديد من شروحات تطبيق كاب كات. احنا بدأنا في الجزء الاحترافي، فلو انت متابع هتعرف ان احنا في الحلقة اللي فاتت عرفنا ازاي نغير خلفية الفيديو وشرحنا شوية أسرار في التطبيق ده بعد ما احنا شرحنا كل الأدوات من الصفر، وعلى كل أداة اديناها حقها وشرحنا عليها مثال. فهتلاقي كل الحلقات اللي فاتت دي لو انت ما شفتهاش في وصف الفيديو بحيث انك انت تتفرج عليها. والنهارده معانا حلقة مميزة جدا وهي أدوات الذكاء الاصطناعي في تطبيق كاب كات. فمن غير ما أطول عليك يا ريت قبل ما نبدأ تعمل لايك للفيديو ده. أي حد مهتم بتطبيق كاب كات أو الذكاء الاصطناعي ابعت له الفيديو ده، ويلا بينا نبدأ موضوعنا النهارده. فأنت مهما كان نوع موبايلك أندرويد أيفون هتفتح تطبيق كاب كات عادي جدا، وهتلاحظ إن من فوق كده جايب لك شوية أدوات من أدوات الذكاء الاصطناعي. كل تطبيق الفترة دي بيضيف أدوات للذكاء الاصطناعي عنده عشان ده الموجود وإن الناس حابة تستخدمه. أدوات بتسهل عليك مواضيع كبيرة جدا في وقت قليل جدا. فتعالوا نشوف الموضوع بتاعنا. فخلينا نبتدي شرح الأدوات بداية من تحت على الشمال. فهنبتدي بأول أداة وهي الخلفية المدعومة بالذكاء الاصطناعي. يعني إيه الخلفية دي؟ في كل ما في الموضوع إنك أنت بتدوس عليها وهتبتدي تختار أي صورة عندك، سواء صورة ليك أو صورة لمنتج معين، ولكن هي مخصصة أكتر للمنتجات. طيب فكرتها إيه؟ أنا دلوقتي ببيع منتج مثلا، والمنتج ده عشان أسوقه بشكل كويس لازم أنزله بصورة كويسة تجذب انتباه العميل. وهنا كاب كات حللك المشكلة، إن أنا أقدر أي صورة عندي سواء خلفية بيضة أنت مصورها على خلفية في البيت عندك أو أي حاجة، كل اللي عليك إنك بتدوس على كلمة إضافة بعد ما تختار الصورة، وهندوس سماح هيحمل شوية وهيعمل إزالة للخلفية زي ما أنت ما شايف. طيب هل الموضوع وقف عند كده بس؟ لأ، ده كمان بيوفر لك خلفيات احترافية للمنتج بتاعك ده بحيث يظهر بشكل احترافي أكتر. يفضل إنك أنت لو صورت المنتج تصوره بشكل واضح زي ما أنا مختار الصورة كده، تصوره بشكل يكون بالطول كده، الصورة تكون مظبوطة يعني. فانت هتصورها بالموبايل او بالكاميرا عادي، وتبتدي تدور في الخلفيات لحد ما تلاحظ ان في مثلا خلفية مناسبة مع نوع المنتج اللي انت بتقدمه. فانا مثلا هبتدي ان انا ادور هنا واختار الخلفية دي. طبعا بيحمل مش بيكمل نص دقيقة على بعضها. تمام، هختار الخلفية دي وهبتدي ان انا ادوس على علامة الصح من هنا، وهيظهر لي شوية ادوات اقدر ان انا اشتغل عليها. طيب خلينا نمشي في الادوات دي، مثلا زي سمة اللون. هو بيوفر لك الوان جاهزة على الصورة بتاعتك بحيث تكون الصورة اللي انت ضفتها متناسقة مع الخلفية. يعني وده بيضيف لك باليتة الوان، يعني درجات الوان متناسقة مع بعضها. تختار اي درجة الوان وهي بتضاف بشكل بسيط يعني. اختار منها الشكل اللي يريحك، ولكن هتلاحظ ان الصورة كلها بقت متناسقة مع بعضها. تقدر تضيف نص، اي نص انت عاوزه بقى. احنا شرحناه قبل كده الموضوع ده. مثلا عشان اسهل الموضوع على نفسي اجي عند القوالب هنا واختار اللي هي 30% دي خصم، احطه هنا مثلا، ولكن خليني اغير درجة اللون بتاعته. تمام، وتقدر كمان تظبط الحجم بحيث انك انت هتشوف انت عاوز تنزلها على ايه. فلو مثلا انا هنزل الصورة دي مثلا على منشور انستجرام، فاختار هنا وادوس انشاء، بيظبط لي المقاس زي ما انا عاوز. ممكن نيجي نغير هنا الخلفية ولكن احنا غيرناها خلاص مش عاوزينها. بس وباقي الادوات نفس الطريقة اللي احنا كنا شرحنا فيها قبل كده. فانصحك تشوف الحاجات. بعد ما تضيف الحاجات اللي انت عاوزها هنيجي عند كلمة هنا تصدير، وهنبتدي ان الصورة تتحفظ عندنا. هندوس على كلمة تم. نيجي بقى عند الأداة التانية وهي اسمها تحسين مدعوم بالذكاء الاصطناعي. طب يعني ايه؟ وليكن مثلا اخترت الصورة دي ودوست على كلمة إضافة، بيبتدي يحسن لي من جودة الصورة بالذكاء الاصطناعي. دي ميزة برضو كويسة ان هي بقت موجودة في كاب كات، بحيث انك انت تحسن جودة الصورة وتستخدمها في فيديوهات المونتاج بتاعتك. هيحمل معاك شوية. زي ما انت ما شايف، لو عملنا زوم كده هنلاحظ ان الصورة واضحة
ما فيهاش اي حاجة. هو ابتدى ان هو يحسنها لي، وانت جرب على اكتر من صورة هتلاحظ ان هي كويسة. انا الصورة دي كان عندي عشان نقلتها من موبايل للتاني ونقلتها على الواتس كمان، الجودة بتاعتها كانت قلت شوية. فهنا الجودة بتاعتها لو انا عملت زوم كده هتلاحظ ان هي بقت واضحة اكتر. بالنسبة بقى للشرح وأداة التلقين دي كنا شرحناها في شرح كاب كات من البداية، اللي هو لو عندك فيديو أجنبي وعاوز إنك أنت لسه ما دعموش فيها اللغة العربية، تخليه يكتب لك الكلام اللي بيتقال في الفيديو تحت الفيديو كده. يعني ده بيساعد في إن الفيديو بتاعك يكون جودته أعلى. لسه لما تنزل دعم اللغة العربية هشرحهم لك، ولكن أنا كنت شرحتهم لك قبل كده على الفيديوهات الأجنبية. وفي حاجة هنا الأداة المميزة، وهي أداة تحويل النص إلى صورة. فلو دوست عليها اللي هو الأداة المعروفة إنك أنت تكتب له كلام وهو يحوله لك إلى صورة يعني. طبعا أنا هنا آه، أنا عاوز إن أنا أجرب أكتب باللغة العربية معاكم، فأنا مثلا هكتب إيه؟ هو هنا كان كاتب لي مبنى عادي، فأنا عايز أكتب مثلا إيه؟ سماء صافية، وأروح عامل فاصلة، يعني هي طريقة الكتابة كده، وبحر، وبحر أزرق، وأدوس على إنشاء أو جنريت على حسب اللغة عندك، ونشوف هل هو هيجيب لنا فعلا الموضوع ده ولا لأ. زي ما انت ما شايف اهو، ده عاملين الموضوع، فأقدر إن أنا أحدد على أي صورة منهم، وأقدر إن أنا كمان أعمل لها حفظ. عايز تكتب بالإنجليزي اكتب بالإنجليزي، ولكن زي ما اتفقنا طريقة الكتابة تكتب له كلمات بحيث إن هو يترجمها، مثلا إيه؟ غرفة نوم، سرير نوم، بحيث ان هو يعمل لك الغرفة بشكل كامل. مثلا هاتف محمول، شخص، بحر، زي ما انا ما كتبت هنا سماء صافية، بحر ازرق. فانت جرب لحد ما تظبط معاك. ممكن تحدد على اي صورة وتعمل لها تعديل، وتقدر انك انت تكتب اي كلام انت عاوزه. مثلا خلينا نضيف له هنا كلمة، نعمل فاصلة ونكتب مثلا ايه؟ آه، مركب وشراء. كتبتها غلط. وشراء. خلينا برضو نشوف هو هيجيبها اهو. بص، عشان الكلام مش مفهوم فما جابليش اي حاجة، فخلينا هنا نشوف هيجيب لنا ايه في حوار مركب وشراء، هيضيفها ازاي. تمام. اقدر ان انا احدد على اي صورة واعمل لها حفظ عندي على الموبايل. ايه كمان اقدر اعمله؟ لو افترضنا ان الاربع صور دول مش عاجبينك انت عادي براحتك، مش عاجبينك خالص، كل اللي عليك انك هتيجي عند علامة الميكس هنا، وهيبتدي هو ايه؟ يكتب لك كلام من عنده، بحيث انك انت لو مفيش حاجة في دماغك يعني، وهندوس على كلمة انشاء، بس هو بيجيب لك نفس الفكرة اللي عندك اللي انت كنت كاتبها، ولكن يعني بيحسن لك فيها شوية كلمات وهكذا. بتحدد على اي صورة، وهنا عمل لي مينا وبحر وجزيرة وهكذا، فهحدد على اي صورة واعمل لها حفظ عندي. تقدر تعمل لها HD زي ما انت ما شايف. اقدر بقى ان انا اعمل لها حفظ عندي. تمام كده، وبكده تكون كل حاجة عندي عرفت بتشتغل ازاي. الكاميرا دي بحيث انك انت لو عاوز تصور فيديو من جوه كاب كات، ولكن ما انصحكش بيها لان انت عندك موبايل فاكيد هتصور بيه عادي. الكاميرا هنا مش بأعلى جودة هتوفرها لك الموبايل. إزالة الخلفية، عرفنا ازاي نعمل إزالة للخلفية عن طريق الخلفية المدعومة هنا، ولكن ممكن نجربها. هختار نفس الصورة دي وهيعمل لي ليها، أدوس على علامة الصح، وزي ما انت ما شايف عمل لي ازاله للخلفيه. ولكن انا بنصحك تستخدم اول اداه احنا شرحناها، بحيث ان هو بيوفر لك خلفيات تانية تقدر تضيفها. اوتو كات دي كنا شرحناها في ازاي انك انت تعمل قوالب. هو بيعمل لك قوالب جاهزه، كل الموضوع بتاعها انك انت بتدوس عليها وبس كده. انا بحدد مجموعه من الصور او الفيديوهات، وهو لوحده بيعمل لي قوالب جاهزه للصور دي. ده برضه هيسهل عليك لو انت عاوز تعمل انشاء للقوالب بس بيحمل شويه صغيرين على حسب سرعه النت عندك، ولكن مش بيعدي
الدقيقتين، وبيبتدي يجيب لك لكل مرة 10 قوالب تقدر إنك أنت تختار ما بينهم. مثلا أنا محدد على دي وهيبتدي إن هو يحمل معايا، وهقول لك دلوقتي برضه لو أنت ال10 قوالب كلهم ما عجبكش تعمل إيه. لكن هنا مش بيتيح لك إنك أنت تصمم القالب، عشان نكون واضحين زي ما اتفقنا في حلقة أسرار كاب كات إن هو لسه التحديث الجديد منزلش اللي هو كاب كات برو عشان تقدر إنك تصنع قوالب بنفسك وصفحة باسمك وهكذا. ولكن لما التحديث ينزل هنستخدمه. بس زي ما انت ما شايف عمل لي قالب تقدر بقى تحط مليون صورة براحتك، مليون فيديو ليك هيعملهم. ولكن لو دوسنا على المزيد من القوالب دي هيجيب لك تشكيلة تانية من القوالب، حوالي 10 قوالب تانيين تقدر انك انت تختار ما بينهم برضه. بس ولما بيعجبك القالب زي ما اتفقنا ممكن من صوت افتراضي هنا تضيف اي اصوات او تضيف من المكتبة اللي عندك على يعني تنتقل للمكتبة وتختار من الأصوات اللي عندك على الموبايل، وتقدر بقى إنك أنت تظبط كل حاجة أنت عاوزها. وفي الآخر هتدوس على كلمة تصدير. أنا هنا بشرح بس بشكل سريع، هيعملها لك بتختار تحدد الجودة اللي أنت عاوزها وندوس على تم. ولو أنت عاوزها من غير علامة كاب كات المائية ممكن نعملها تصدير إلى التيك توك، ولكن مش هننزله على التيك توك، احنا هنرجع هنلاقيه اتحفظ عندنا على الموبايل يعني. بس انا معلش بشرح فيها حاجات كده بعديها لان احنا كنا شرحناها بالتفصيل الممل في بداية السلسلة دي اللي هي شرح كاب كات من البداية، وانتقلنا من الشرح البسيط للشرح الاحترافي زي ما انت ما شايف. بس احنا هنا مش هننزلها، يعني هندوس على هنرجع. ولو لاحظ ان الفيديو بتاعي اتحفظ عندي بدون اي علامة مائية او اي. وبكده نكون شرحنا ادوات الذكاء الاصطناعي اللي نزلت في تطبيق كاب كات. الادوات اللي احنا ما شرحناهاش فهي اتشرحت قبل كده في تعديل على الفيديو في شرح كاب كات من البداية. بس كده، اتمنى انك انت تكون استفدت، ولو عندك اي اسئلة اكتبها لي في التعليق. ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده. انا يحيى اخوك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.